السلام عليكم واسعد الله اوقاتكم. القبض على شخص يحوز على حوالي 60 كتاب سحر وطلاسم بمقبرة عين البيضاء، وحسب المعلومات الكتب جاء بها من عند ساحر بولاية سيدي بالعباس، ولا يفلح الساحر حيث أتى. يعطيكم الصحة والسلام عليكم. الكرام. هذا عندكم كي داير؟ ها. خويا عندك ورانا فصل. عندكم شحال مكتوبة عندك هادو كاع كانوا في الجيوبه. عندكم يا عباد الله، عندكم. عطيني هاد السحار مشاكل. والشوطه تاعها شرحتني في يدي. وريهم وريهم الكاميرا. صاحبي زعما الجهاز الجهاز. وتسكن وين؟ في بالمي. عندك خويا يسكن في بالمي. هذا يسكن في شو؟ ثاني ربي معايا ها والله. لا. لا طقه، خلينا نساقط. هذه محجوبة صاحبي. ثورة ثورة حضارات. كما ثورة. صاحبي. في وجهه في وجهه. هذه في وجهه. محجوبة. ثورة. صاحبي. في وجهه في وجهه. هذه تقول لهم هادو راهم يديروا لي صاحبي. هذه اي. شيطان وقف معاه شيطان. هذا علم خويا، راك تحرك فيه. هذه كتابه وقاية. شيخ، صاحبي. عندك هذا يدي تخرج درتني فيك على واحد. بالك صاحبي، هذا تخرج فيك على بالك. خرج فيك. داوي هذه كتابه صاحبي، هذه كتابه وعلم هذا خويا. ما لقيتش انت الكاشيات ولا لقيت الشيك ولا الشيطان واحد زيد فتشه معايا ما لقيت. معايا صاحبي. شوف هذاك السحور ولا. على بالك تراك agressif، على بالك. فتش فتش صاحبي. لا normal، لا صحيح.